Ouais. كي السبه اللي حكموك بها نتايا؟ هبطوني جال الشمة، البارح كنت manque خرجت نشري قبضوني هبطوني. بصح عندهم الصح على بالك، بس كي تبوس وحده ضروك هكا تخرج لها الماكلة تربع شواربك راهم كطار، اسمح لي. طالب ال manque يدير هكا، وانت على من هبطوك؟ حكموني على جال فليكسي انايا، البارح جيت خارج فليكسي، كان خصني فليكسي، خرجوا لي زوج تلاقيت بهم، خرجت لي طوموبيل بلعت لي ركبوني، اني معاكم دروك. وحبيبنا منا على من هبطوا؟ والله ما على بالي، سقسيها. جان الو الو. Oui. كيفاه وانت شي السبه اللي هبطت بها لهنايا؟ كنت نخدم ال risque انايا. كنت تخدم ال risque؟ ما فهمتش. كنت نبيع القهوة au noir. ما تقوليش انت هو موح قهوة. موح قهوة. موح قهوة تاع الحباب برك، عيط لي الربيع. احكي لنا كيف هبطوا كيف حكموك. جاو لي زوج les civils قالوا لي بيع لنا قهوة مزيره في gobelet كبير، بعت لهم قهوة مزيره في gobelet كبير، غافي ال gobelet الكبير. وراها عيطوا للدعم بس ما قدروليش وحدهم، رفدوني داوني. كيفاش راك معول كي تخرج شاب دير تكمل ال risque تاعك ولا شاب دير؟ على باليش، بالك نخرج نتزوج ندير دار ربي وليداتي في الحلال، رجع عندي قلب اللوز وقيله رمضان قريب.